تجربة الكون 25. إنها واحدة من أكثر التجارب المرعبة في تاريخ العلم، وهي من خلال سلوك مستعمرة الفئران. هي محاولة من قبل العلماء لشرح المجتمعات البشرية. جاءت فكرة الكون 25 من العالم الأمريكي جون كيلهان، الذي خلق عالماً مثالياً تعيش فيه مئات الفئران وتتكاثر. وبشكل أكثر تحديداً، قام كيلهان ببناء ما يسمى بجنة الفئران، وهي مساحة مصممة خصيصاً حيث تحتوي القوارض على وفرة من الطعام والماء، فضلاً عن مساحة معيشية كبيرة. في البداية وضع 4 أزواج من الفئران التي بدأت في التكاثر في وقت قصير، مما تسبب في نمو سكانها بسرعة. ومع ذلك، بعد 315 يوماً بدأ تكاثرها في الانخفاض بشكل ملحوظ. عندما وصل عدد القوارض إلى 600، تشكلت فيما بينها تسلسل هرمي، ثم ظهر ما يسمى بالبؤساء. بدأت القوارض الأكبر حجماً في مهاجمة المجموعة، مما أدى إلى الانهيار النفسي للعديد من الذكور. ونتيجة لذلك، قامت الإناث بحماية أنفسهن، وأصبحن بدورهن عدوانيات تجاه صغارهن. مع مرور الوقت، أظهرت الإناث سلوكيات عدوانية بشكل متزايد، عناصر العزلة وانعدام الروح الإنجابية. كان هناك معدل ولادة منخفض، وفي نفس الوقت زيادة في معدل وفيات القوارض الأصغر سناً. ثم ظهرت فئة جديدة من الذكور القوارض تسمى الفئران الجميلة. لقد رفضوا التزاوج مع الإناث أو القتال من أجل مساحتهم. كل ما كانوا يهتمون به هو الأكل والنوم. في وقت من الأوقات، كان الذكور الوسيمون والإناث المعزولات يشكلون غالبية السكان. مع مرور الوقت، وصل معدل وفيات الأحداث إلى 100%، ووصل الإنجاب إلى الصفر. لوحظ وجود المثلية الجنسية بين الفئران المهددة بالانقراض. وفي الوقت نفسه، ازداد أكل لحوم البشر على الرغم من وفرة الطعام. بعد 2 عام من بدء التجربة، ولد آخر طفل في المستعمرة. بحلول عام 1973، قتل آخر فأر في الكون 25. كرر جون كيلهان التجربة نفسها 25 مرة أخرى، وفي كل مرة كانت النتيجة هي نفسها. تم استخدام عمل كيلهان العلمي كنموذج لتفسير الانهيار الاجتماعي، ويعمل بحثه كنقطة محورية لدراسة علم الاجتماع الحضري. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى النهاية. سأسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالفيديو وتعليقكم عليه. دمتم بخير، وإلى اللقاء.